عزيزي على Vuetify لازم نروح على الكروم، نكتب localhost 8080، بيطلع لنا هي ال Vuetify. كانت Vue JS صارت Vuetify.